فاش كتقرر تبدا شي حاجة وفي البلاصة كترجع باللور، اولا كتبدا شي مشروع وكتحس براسك كطيح في la procrastination وكتبلوكا. في بعض الحالات كيقدر يكون الانسان داخل هنا في le self-sabotage بلا ما يكون واعي. فالتخريب الذاتي هنا فاش كيولي الانسان كيدير واحد التصرفات باش كيوقف راسو باش ما ينجحش واخا هو باغي ينجح. C'est pas une faiblesse، هو c'est un mécanisme انا دخلت فيه بلا ما نحس ونقدر نبدلو. فهنا تيكون الخوف من النجاح هو اللي خدام. كيفاش؟ انا غادي نشرح لك. حيت العقل ديالك ممكن انه يربط النجاح بالمسؤوليه، ب le stress، ب la critique، فكيولي en face les croyances limitantes بحال je ne suis pas à la hauteur، je dois être à la perfection باش ننجح. فهنا خصني ضروري نعرف شنو هما les situations اللي انا كنعرقل راسي فيهم وشنو هما les étapes صغار اللي نقدر نبدا بهم باش نخرج من هذا le cercle vicieux اللي انا داخله فيه، وما نحاولش نتسنى la perfection باش نقدر نبدا. وفي هذه الحالة خاصني ضروري نخدم على l'estime de soi ديالي. ولا عندك شي question كتب ليا في les commentaires.